الله يسعد لي المساء. بحب أوجه التحية لرجل الأعمال الكبير الإماراتي خليفة الحبتور. قل له الله يعطيك العافية على الطلة الحلوة إلى سوريا ومساعدة السوريين. بس بحب أوجه لك كلمة إنه تساعد السوريين في السياحة والفنادق والمشاريع السياحية. قطاع النقل بعتقد ما بحاجة لسيارات كتير، لأنه لو مثلا نزلتوا 1000 سيارة ولا 2000 سيارة راح تعطل كتير ناس، عائلات عايشة من باصاتها وسياراتها والسرافيس تبعها. فقطاع النقل يعني ما بحاجة لدعم كتير، اللي بحاجة أكثر شيء إعادة الإعمار، وفنادق بحاجة كتير البلد لجلب السياحة. السياحة بسوريا مهمة جدا كتير، قطاع السياحة بحاجة لدعمكم. ففكروا ببناء فنادق وبناء الأبنية المهدمة وإعادة الناس إلى بيوتها. الناس هي اللي فقدت بيوتها كلها قاعدة بالخيام، وهلأ جاي موسم الشتاء البارد، فساعدوهم بإعادة الإعمار وإعادتهم إلى بيوتهم. الكلام بس مو موجه للأخ الفاضل خليفة الحبتور ولا كافة المستثمرين اللي جايين يفكروا يستثمروا في سوريا، إنه يساعدوا الناس بإعادة الإعمار ويساعدوا في قطاع السياحة. قطاع السياحة مهم جدا في سوريا، والقطاع الزراعي كمان. القطاع الزراعي مهم كمان جدا، ومن سوريا من الدول الزراعية والمصدرة كانت من الفواكه والخضروات والحبوب. فهدول القطاع مهمين جدا. ويرفضوا كمان قطاع النفط. قطاع النفط كمان بحاجة لإعادة إصلاح وإعادة البنية التحتية تبعه لمساعدة الدولة بإعادة الأعمار. فالله يعطيكم العافية، ولكل من ساعد سوريا بيحاول يساعد سوريا بأي طريقة من الطرق. الله يعطيه العافية، وشكرا لكم جميعا.